معلش بقى، على سعيك كلام، بس انت اللي اخترتي استحملي. يا سلام، يعني انت شايفني عروسة عدلة قوي. بس انت زي القمر يا ليلى، طول عمري بشوفك زي القمر. والله انت صعبان عليا، بعد صبرك ده عريس اي كلام كده. طب تصدق ان انت احلى عريس شفته في حياتي؟ عندك كلها كذب. طب والله العظيم ما بكذب. الله. بالراحه بالراحه بالراحه. لا تمام، انا جامد على فكره، بس زي ما تقولي كده بس بتدلع شويه. انا عارفه ان انت جامد. انت عارف ان انا كنت ببصبص لك من تحت لتحت؟ والله العظيم فاكر اليوم اللي جيت قلت لي فيه تعالي من اصحاب، وصدقت قلت الواد ده بيرسم عليا بقى وكده. بس بصراحه فرحت انا، بس اتكسفت قوي ومعرفتش اعمل ايه، وخفت اجي اقول لك تعمل فيها ابو الرجاله بقى. انت مصدره الوش الخشب. بس انا فرحت قوي ان احنا اتجوزنا، ما صدقت ان اللي حصل حصل عشان تبقى معايا. ليلى انت مش محتاجه تكدبي عليا، انا مبسوط باللي حصل. ليه؟ مش مهم ايه السبب. وانا مش عارفه ازاي اقنعتك انك تتجوزني. بص بقى، وانا صغيره لما كنت كده زي البنات بحلم ان انا اتجوز، كنت مقرره ما بيني وما بين نفسي ان انا يوم ما هتجوز هخلي جوزي ده قاعد في البيت، هخليه يتهبل ويتجنن وما يسيبش البيت لحظه، يلزق فيا زي اللزقه الانجليزي. اتفضحنا واتجرسنا، تعالى يا سي متولي تعالى، عشان لما اقول لك البنت دي عايزه اطمر رقبتها يا اخويا يبقى تصدقني. يا لهوي، نودي وشنا فين من الناس؟ نقول لهم ايه؟ رايح فين؟ سيف؟ عينا؟ قلت لي بقى زمان كانوا بيعملوا مع خدام الملكة. حسام مش كده؟ انا بقى عايز اطمن على نفسي. حسام قدامي، حسام قدامي، حسام قدامي، حسام. البلد ده اكيد فيها حكومه واكيد هناخد حقنا. ما تخافيش حسام، ما تمشيش ما تمشيش حسام. حسام ارجع يا حسام. Yeah.
أنا سمعت إن جوزك عامل حادثة، قلت أجي عشان لو هتحتاجوا حاجة. أنا عارف طبعاً إن الحال على قده، خصوصاً إن حسام ما بيشتغلش بقاله فترة كبيرة قوي من ساعة مرضه. كان نفسي اقعد معاه عشان اقول له انه عارف يختار. وماله؟ ماشي، بس لازم تعرفي كويس قوي وانت في الظرف الصعب ده ان الدنيا عمرها ما بتمشي بالمقلوب، وعمرها ما هتفتح حضنها لاي حد. لو كانت عايزة تديك وشها ما كانتش استنت السنين دي كلها. نصيحة مني، انت هتفضلي طول عمرك كده. تتجوزي حسام، تتجوزي غيره، هتفضلي طول عمرك البنت اللي ملهاش تمام حتى من حتتها بقى. Oh, my God.